تعرضت للتحرش؟ فماش مرأة ما تعرضتش للتحرش في transport public، impossible، oui. كلهم تعرضوا. ما impossible، فماش طفله ولا امراة، اسال اي طفله تعرضك تقول لك راني معناتها صارت لي حكايه. معناتها حتى التاكسيات راه كيف كيف. فما بنات ما عادش ينجموا ياخذوا transport public، معناتها تفضل انها تاخذ تاكسي وتدفع دم قلبها معناتها فيه باش ما تطلعش في ال transport public، على خاطر ياسر بلاده وياسر حتى اصلا كيفاش عبد يبدا يغزر لك ما تحملش روحك، تولي تهز روحك وتهبط، معناتها ما عادش تطلع فيه. عملوا des caméras في les transports باش يشوفوا باش كانوا مرات تشكيت ولا حاجه، العباد تولي تخاف، خاطر بالرسمي تو العباد ما عادش تخاف. التحرش موجود سواء في كياس ولا في transport، اما transport اكثر حاجه، معناتها surtout يبداو هكا شويه، عرفت، تلوسيق، مسين، عرفت، حتى غزرات، حتى كلام. لين نعاني ونعاني. المواطن يوميا يتذمر من نقل خاصة العموم، شنو رايك؟ واللي تقريبا ولات حاجة مستعصيه، حاجة ولات تمثل مشكل في حياته. اي، par exemple فما بنات ما عادش ينجموا ياخذوا transport public، معناتها تفضل انها تاخذ تاكسي وتدفع دم قلبها معناتها فيه باش ما تطلعش في ال transport public، على خاطر ياسر بلاده وياسر حتى اصلا كيفاش عبد يبدا يغزر لك ما تحملش روحك، تولي تهز روحك وتهبط، معناتها ما عادش تطلع فيه، oui. تحرش. تحرش، oui. يعني تعرضت للتحرش؟ فماش مرأة ما تعرضتش للتحرش في transport public، impossible، oui. كلهم تعرضوا. ما impossible، فماش طفله ولا امراه، اسال اي طفله تعرضك تقول لك راني معناتها صارت لي حكايه. معناتها حتى التاكسيات راه كيف كيف. يعني المواطن à part انه نقص خدمات، النقل يجي مخ، هذه حاجه، يجي معب، ها وقف بيه وسط اثنين ويزيد. حتى ال car تتعطل وما يلقاش كيفاش تراسيلو، يهبط المواطنين الكل باش يستناو car اخرى حتى لين تجي باش تنجم تعبي اللي تنجم، والبقية يستناو حتى ينجموا، ولا يتصرفوا ولا ياخذوا تاكسي جماعي ولا ياخذوا تاكسيات ولا باش يخلطوا مخر للخدم نتاعهم. هذه اول حاجه. ومعناتها بالحق معناتها عندنا نقص في النقل معناتها. ومع هذا يلقى روحه قدام موضوع تحرش زاده اللي باش يخليه نهار. هذاك هو déjà التحرش موجود سواء في كياس ولا في transport، اما transport اكثر حاجه، معناتها surtout يبداو هكا شويه، عرفت، تلوسيق، مسين، عرفت، حتى غزرات، حتى كلام. لين نعاني ونعاني. ايوه، لهنا ايش تعمل لما ما عادش تركب، ما عادش تمشي تخدم، ما عادش تمشي تقرا؟ باش تولي تتلز، معناتها اللي تخدم bien sûr باش تولي تتلز تاخذ تاكسيات. فما ال covoiturage توا زاده، معناتها ما عادش تاخذ transport، تولي تدفع فلوس باش تمشي مع عباد معناتها وهي قاعدة في كرسي ما يتبولد عليها حتى حد، وتولي تبطل ما تطلعش في transport. مش الناس الكل قادرة على ال covoiturage. مش الناس الكل قادرة على ال covoiturage، اما فما نساء اللي ما هم ما ينجموش باش يطلعوا هكا، ما عندهمش حل اخر، فماش حل. ال covoiturage هو ممنوع في تونس قانونيا. اي، في بالي ممنوع، في بالي déjà برشا كي يشدوهم ولا يوقفوهم ولا يبداو يسالوا فيهم على معناتها الصلة نتاعهم مع الشوفور ولا مع العبد اللي يسوق معناتها. اما معناتها هذيك هو ما فماش حل اخر بالحق. يقول اختي، يقول خويا. هاي هكاك، قول اختي، قول خويا، ولد عمتي، ولد خالتي، هكاك. فماش دواء للمشكل هذا؟ هو حاجة حياتيه هذا، هو خلينا نقولوا امن قومي. اذا النقل ما يشدش ثنيته، العباد ما تشدش ثنيتها. اي، يلزم وزارة النقل هي اللي تلقى حل، معناتها الدولة تلقى حل الحكاية هذوما، يزيدوا في les moyens de transport ولا ما نعرفش انا، معناتها باز فما حلول، ولا حتى يعملوا des caméras في les transports باش يشوفوا باش كانوا مرات شكيت ولا حاجه، العباد تولي تخاف، خاطر بالرسمي تو العباد ما عادش تخاف، ما عادش تخاف. ونزيدوها مشكل التنمر زاد. اي لا، التنمر هذاك في البلايص كل، معناتها حتى اللي يقراو مساكن في المكتب موجود التنمر، التنمر ساعات حتى من الاساتذة، معناتها عادي على الاخر. معناها واحد يكون باش يمشي يخدم، باش يعمل كيف باش يسترزق، تصيله في مشكل نفساني. يلقى روحه بالحق في مشكل نفساني و معناتها هذاك هو، هذاك هو. تو قلت انت تلوج على خدمه، شنو من المشاكل اللي كنا نحكيو فيها تعرضت لها؟ في الخدمه؟ ما فهمت. في رحلتك البحث على خدمه، من المشاكل اللي كنا نحكيو فيها. شنو تعرضت؟ ماذا بيا ما نحكيش. في كلمة ما يصيرش، هذا واقع شبابي. ما فماش مشكل تو، معناتها فما خدم مش ما فماش خدم. Juste معناتها العبد لازم يعرف وين يحط روحه وشنو هو يفركس معناتها في ال domaine نتاعو. كهو انا خاطر قعدت في الدار خاطر جبت صغار، هذاك علاش. معرسه انت؟ معرسه وعندي زوج صغار. يعني اخترت حياتك العائلية على حياتك المهنيه. اي مع الكوفيد en plus انا نسكن بعيده، ما معناتها لقيت روحي يلزمني نكبر صغاري قبل ما نرجع نخدم، معناتها عملت pause. تويك بعد ما كبروا صغار قلت خلينا نرجع الحياة المهنيه. كي كبروا قلت خلينا نرجع نشوف خدمه، نرجع نتحرك. بالتوفيق. عايشك، merci beaucoup.